السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة ودرس جديد، دائما مع تعلم رسم المناظر الطبيعية بالفرشاة وألوان الأكريليك خطوة بخطوة. نبدأ بتلوين السماء، لون تيركواز، خليط من الأزرق والبنفسجي والأبيض والأخضر. درجة اللون شوفوا كيفاش دايرة، ثم غادي نحاول ندرج اللون الى اقصى اليسار وندير البنفسجي والازرق والابيض والاسود، يعني رمادي مع خليط من الازرق والبنفسجي والابيض كذلك. غنملأ الجهة اليمنى باللون تيركواز. شوفوا المساحة من الفوق، من الوسط الى الفوق، ثم من اقصى اليمين الى وسط اللوحة على الجهة اليمنى. الان غنبدا ندرج في اللون، ولاحظوا كيفاش كنضيف اللون الرمادي مع البنفسجي وشيء من الازرق والابيض، مناسب، لون مناسب للون التيركواز. بطبيعه الحال كنضيف هذه الدرجه ديال اللون الازرق باش يكون اللون ياخذ من انعكاس اللون ديال التيركواز. تدرج خفيف كيف ما شفتوا، دائما نحاول ندير نفس الطبقه لتحت، نفس الرمادي اللي كتشوفوا فيه مع الازرق والبنفسجي. حاولت نغير درجة اللون بإضافة البنفسجي شيئا ما، لأن هذه تركيبة ديال 4 ألوان، بنفسجي وأزرق ورمادي. رمادي كنحاول دائما ندير فيه اللون الأبيض والأسود. غندير هاد اللون لتحت، يعني طبقتين من اللون، اللون الفوق مدرج إلى أقصى اليسار، لتحت طبقة واحدة للون كيف ما شفتوا، رمادي وبنفسجي وأزرق. ندير طلاء واحد. ممكن نغير مثلا الفرشاة، ندير فرشاة كبيرة تسهل عليا عملية الطلاء، ولكن دائما أحيانا كنبغي نغير باش نعرف طبقة الألوان كيفاش كتخدم بالفرشاة الصغيرة، لأن كل ما حاولت نهز واحد الكمية ديال اللون كنزيد ونقص على حساب درجات اللون اللي كنستعمل. شوفوا الان كيفاش غنضيف نفس الطبقة اللي درت لتحت الى اقصى اليسار وندمجها مع اللون التيركواز. ونضيف التيركواز على الجهة اليمنى باش نعادل ما بين المساحة اللي كاينة الفوق والمساحة اللي كاينة لتحت، ويكون المنظر متوازن من حيث الوان السماء والوان البحيرة. غادي نخطط المنظر الطبيعي ديالي باللون الازرق وفرشاة لسان الطير. ولاحظوا التخطيط، غنبدا بجبال على مستوى خط الافق. لاحظوا عملية التخطيط دائما كتكون سهلة بالنسبة للمناظر الطبيعية اللي كنستعمل باش نسهل على الاحباب ديالي عملية التخطيط، لان هاد العملية صعيبة شيئا ما من حيث تحديد الابعاد ديال كل منظر طبيعي. ولكن انا كنختار دائما مناظر طبيعيه سهله في التخطيط باش تلقاو دائما السهوله في التداول وفي تناول المواضيع ديال المناظر الطبيعيه. غندير اشجار لتحت في نقطه التقاء البحيره والجبال، اشجار متنوعه، اشجار صنوبر، اشجار لتحت كيف ما شفتوا دائريه. نحاول ندير هاد المساحه كلها نملأ بالاشجار. اشجار الصنوبر الفوق غتكون امتداد على الاشجار الاخرى، وبطبيعه الحال هذا تخطيط وهمي. من بعد غادي نحاول نغطي حتى هاد الاشجار باش ندير طلاء ديال الجبال، ولكن كنبقى مركز مع المساحه اللي شادين ليا الاشجار. نبدا في رسم السحب، اللون البرتقالي. شوفوا درجه اللون البرتقالي، ضفت ليه الابيض وشيء من البنفسجي قليل. نحاول نوزع سحب بهذا اللون في مساحة السماء، ونحاول دائما نلعب بالفرشاة وندير حركة خفيفة للفرشاة، لأن هاد الحركة الخفيفة هي اللي كتعطيني الموتيف ديال السحب كما أقول دائما. لاحظوا كيفاش كنتنقل وكيفاش كنعطي للفرشاة الحركة ديالها الخفيفة بحيث كتعطيني الموتيف ديالي. لاحظوا دائما حاولوا تمشيوا مع حركة الفرشاة في المنظر الطبيعي.
لون برتقالي خفيف بطبيعة الحال، راه فيه الأصفر شيء من الأحمر والأبيض. ثم كنبدل الدرجة ديالو أحيانا كيف ما شفتوا مع إضافة الأبيض وأحيانا إضافة الأحمر باش نغير حتى طبقة اللون ما يكونش لون واحد. وهذه المسألة دائما كنتناولها مع أحبابي باش تعرفوا بأن الانعكاس الضوئي دائما له حركة وله تغيير في كل ضربة وفي كل واجهة وفي كل ركن من أركان المنظر الطبيعي. باش نملأ السماء بهاد السحب وتبان السماء يعني كثيفة بالسحب ومليئة بالسحب، غنبدا نضلل باللون البني اللي درت فيه اللون الأحمر والأصفر والأسود والبنفسجي مع الأبيض. بطبيعة الحال الجهة اليمنى دائما كنخلي اللون مضيء وكنعطيه الظل من الجهة اليمنى باعتبار أن الإضاءة جاية على الجهة اليسرى. شوفوا درجة اللون البني اللي غادي ندير به تضليل في السحب، نعاود نكرره وندمجه بطريقة خفيفة. ولا لاحظتوا اللون تقريبا في نفس الأحمر والأصفر اللي كاين في اللون الأول مع إضافة للبنفسجي والأسود. ودائما كنحاول نخدم بعائلة الألوان كما أقول دائما، غندمج نقطة التقاء اللون البني مع الأبيض والأصفر باش يبان تضليل واضح وتبان الألوان مندمجة مع بعضها البعض. نحاول ندمج بقوة ونكرر الإدماج حتى تذوب الألوان. ثم غنخفف درجة اللون اللي فيه الإضاءة بإضافة الأبيض. ولاحظوا الدرجة الآن كيفاش بدات كتوضح ويبان اللون واضح، والإضاءة غتعطي التأثير ديالها في السماء. حاولوا ما أمكن تركزوا مع الضربات ديال الفرشاة وحركة الفرشاة دائما. هذه الحركة اللي لها تأثير في صنع الموتيف وصنع التفاصيل ديال أي عنصر في المنظر الطبيعي. هنا كيف ما شفتوا السحب، والسحب لها طريقة لرسمها دائما وتختلف من طريقة إلى أخرى. ودائما في رسمي للسحب كندير واحد العملية سريعة بالفرشاة وكتكون حركة الفرشاة سريعة شيئا ما، لأن الموتيف كيتصنع بالسرعة وبالخفة ديال الفرشاة. نحاول ندخل بالإضاءة في اللون البني بضربات خفيفة وندير بعض الانعراجات باللون المضيء باش تبان يعني شكل السحب في السماء. نضيف بعض شظايا ديال السحب باللون أصفر وأبيض. ثم نبدأ في توزيع لون الظل للجبل الأول، الجبل اللي في الخلفية. أول جبل لاحظوا اللون الأزرق والبنفسجي والأسود دائما مع إضافة للأبيض بطبيعة الحال. هذه المسألة حاولوا تفهموها وتركزوا معايا فيها، لأن اللون الأبيض دعامة لكل الألوان، هو بمثابة ميزان ديال درجة اللون. لاحظوا كندير الطلاء ديالي بكل سهولة، ثم نضيف على نفس التركيبة اللون الأسود والأحمر. راه نفس العائلة كنخدم بها دائما، كنضيف عليها كيف ما قلت اللون البنفسجي والأحمر والأسود. ضروري إضافات لهذا اللون باش يعطيني هذه الدرجة. ودائما حاولوا تعمقوا في درجة اللون باش تعرفوا الكيفية باش كنخدموا هاد الألوان. الآن اللون الأسود والأخضر مع إضافة للأصفر شيئا ما لتحت. غادي نحاول نقوي اللون. لاحظوا درجة اللون غنقويها باش يبان تدرج ويبان لتحت في سفح الجبل بعض الظلمة، لأن الانعكاس ديال الظلمة لتحت غيكون في المياه. نبدأ في تفاصيل الجبل من نفس عائلة الألوان اللي في الجبل. غنضيف الأبيض، أبيض نخففه ونبدأ خدام في تفاصيل كيف ما شفتوا بفرشاة الأنجلو. حاولوا تلاحظوا هاد الضربات والجرات ديال الفرشاة. شوفوا الطريقة ديال المسك ديال الفرشاة بالليونة دائما باش تكون الضربات وتكون هاد العروق مضبوطة ومتوازنة وفي الزوايا اللي كنلتمس فيها الإضاءة كيف ما كتشوفوا.
خففت باللون الابيض. لاحظوا هاد اللسعات اللي كندير على الجهه اليمنى، نحاول دائما الرابط ما بين هاد الانعراجات وهاد العروق باش ندير تفاصيل غتبان على الجهه اليسرى وتبان الاضاءه بشكل مضبوط. الان غادي نحاول نضيف الازرق على نفس التركيبه ديال اللون اللي في العمق، ازرق وبنفسجي، ونحاول ندير الظل من الزوايا اللي فيهم الظل على الجهه اليمنى. بطبيعه الحال غندير غير مساحات خفيفه فقط باش ندعم اللون ديال الظل في الجبل. لاحظوا دائما نمشي للفراغات اللي فيهم اللون ديال الظل وندعم فيهم هذا اللون ونضيفه بشكل خفيف. لاحظوا الان التغيير. ثم غنهي باللون الابيض، ندير عروق باللون الابيض باش نبين تولوج في هذه المساحات دائما بنفس الفرشاة. وشوفوا التفاصيل وطريقة مسك الفرشاة والانسيابية في صنع الموتيف وصنع التفاصيل بشكل سهل وسلس، دائما بنفس الفرشاة ودائما بنفس الضربات حتى ننهي ونعطي للون الابيض مساحة ديالو لون بني بدرجة لون السماء او لون سحب السماء اللي درت، ولكن مع اضافة للون الاصفر والبرتقالي. نحاول نعطي اضاءة على الجهة اليسرى للجبل وكنخدم بنفس الفرشاة وبنفس الطريقة ديال الضربات. لاحظوا نفس المسك ونفس الطريقة ونفس الضربات باش ندير موتيف. غنضيف الان اللون الابيض والاصفر باش ندير تولوج هنا وانعكاس ضوئي بالنسبة لهذه الزاوية، لان هذه الجهة كلها اضاءة ومشات اضاءة كلها على شاكلة الجبل الاول وعلى شاكلة حتى السحب اللي في السماء. نحاول ندير دائما تحديدات، نضيف اللون الاصفر على اللون البني الاول ونديرو درجة ثانية في الاضاءة. طبيعة الحال غنديرو من زوايا ديال الجهة اليسرى، نخلي واحد النسبة ديال اللون الاول، نوزع طبقة ديال اللون الاخضر لتحت باش تبان مروج. لاحظوا الطبقة ديال اللون الاخضر من نفس عائلة الجبل مع اضافة للاصفر بنفس الفرشاة مرة اخرى، ونضيف الازرق ونضيف الابيض وغادي وكنلعب باللون على الجهة اليمنى. لاحظوا الجبل على الجهة اليمنى باقي ما ضفت ليه حتى لون. غنبدا نضيف في الاول لون اخضر خفيف لون فستقي نوزع فيه ضربات، ثم نضيف عليه البنفسجي والازرق والابيض ونبدا نوزع في انعكاس ضوئي على الجهة اليمنى. الجهة كلها اللي بقات فارغة نوزع فيها هذا اللون. لاحظوا طبقة اللون دائما من نفس العائلة ديال اللون العمق، إلا أنني كنضيف ألوان أخرى. اللون الأبيض الآن، اللون الأبيض ضفت ليه شيء من البنفسجي والأزرق باش يعطي لي انعكاس ديال الألوان اللي حداه. من الفوق ندير عروق وخطوط مترابطة، ولتحت غندير واحد المساحة ديال التولوج غتبين وترجم ليا حتى الألوان في الجبل. نحاول نوزع اللون لتحت في المساحة ديال السفح فقط، غيختم ليا حتى الوان التولوج في الجبل. ولاحظوا المساحات دائما كندخل في الالوان، ماشي كنعطي لكل لون مساحة، دائما داكشي مترابط ومتماسك في سيمفونية. نمشي للتيلة اللي على الجهة اليسرى اللي فيها الخضرة واللون الاخضر باش نوزع انواع من اللون الاخضر كيف ما غتشوفوا، فيه الازرق وفيه الاصفر. شوفوا الطريقة ديال التوزيع خربشة كما يقال، باش ندير بعض الانعراجات والتفاصيل ديال حشائش هنا واشجار، لانني ما غنهتمش بهاد التفاصيل غتكون في الخلفية كيف ما غتشوفوا. ندير بعض الخضرة على الجبل اللي في الخلفية باللون اصفر واخضر خفيف، ونبدا الرسم في اشجار الصنوبر
بفرشاة المروحة الصغيرة باللون الأسود والأخضر والأزرق. شوفوا المساحة اللي غادي ندير فيها أشجار الصنوبر، وشوفوا الطريقة ديال الضربات ديال الفرشاة، وكيفية رسم هاد الأشجار بحيث كندير الفرشاة في شكل عمودي أو في يعني وضعية عمودية باش رسم هاد الأشجار. نفس الطريقة بالنسبة للجهة اليسرى، وغادي نضيف اللون الأسود والأزرق على اللون الأول باش يبان اللون هنا عميق وقوي. لاحظوا الفرق ما بين هاد الأشجار والأشجار الأولى. الأشجار الأولى فيها يعني اللون الأخضر، الأشجار الثانية فيها اللون الأزرق والأسود. وغندير واحد الترابط ما بين هاد السلسلة وهاد السلسلة، غنتم جاي حتى نلاقي الأشجار مع بعضها البعض. لاحظوا الضربات ديال الفرشاة الجميلة، فرشاة المروحة كتساعدني في مثل هاد الضربات. لاحظوا دائما كنحاول رابط السلسلة ديال الأشجار، ولتحت غندير فراش ديال المروج باللون الأسود والأخضر. لاحظوا المساحة اللي غيشدوا ليها التلال أو هاد المروج عفوا. لاحظوا لتحت بفرشاة المروحة دائما، والمساحات اللي خليت فارغة راه غتكون أشجار تما. هذا غير لون العمق اللي غادي من بعد نوزع فيه الألوان الخضراء. هنا درت اللون الأسود، طبيعة الحال راه ضفت لي اللون الأخضر، ولكن قويت اللون الأسود باش تبان الأشجار واضحة وتبان معزولة، لأنني لا درت نفس الدرجة ديال اللون ما غيبانوش الأشجار. ما غاديش نعزل الأشجار على الأشجار الأخرى اللي في الخلفية ولا حتى المروج اللي كاينة في الأمام. هاد الأشجار غتكون منعزلة ولها عمق ولها ظل باش من بعد غادي نوزع فيها الإضاءة، وغتشوفوا كيفاش غتبان بهذا الشكل. المهم نحاول ما أمكن نبني بناء صحيح لألوان الظل. لاحظوا الآن غادي نرسم هنا التلال ما تبقى، أو هاد التلة ديال الحشائش والأعشاب اللي غتكون تما باللون الأسود والأخضر دائما. من تحت غندير لون أسود وبني كيف ما شفتوا، ثم أشجار الصنوبر غتكون في المقدمة ديال الصورة دائما بفرشاة المروحة. شوفوا الضربات باش غادي نبدا في رسم أشجار الصنوبر على الجهة اليسرى، وهذا اللون الأخضر والأسود مع إضافة للبنفسجي خفيف. بطبيعة الحال غادي نوزع الأشجار تكون تقريبا نفس العائلة ديال الألوان ديال التلال تحت. ثم كتلاحظوا شوفوا ديروا مقارنة ما بين الألوان ديال الأشجار والتلال تحت. ونبدا نضرب بفرشاة المروحة بضربات أفقية. لاحظوا ضربات وشكل الضربات باش نهيئ أشجار صنوبر بلون عمق. نبدا هو الأول، ودائما ننتظر الألوان حتى تنشف باش ندير ألوان الإضاءة وتساعدني بشكل كبير في توزيع الإضاءة. من بعد غندير واحد الشجرة ديال الصنوبر في ملتقى البحيرة مع الجبال، ثم نوزع الانعكاس ديال الظل تحت باللون الأخضر والأزرق والبنفسجي بطبيعة الحال والأسود. نبدا هاد التوزيع لتحت هنا على هاد الزاوية، وندير اللون الأسود والأخضر على الجهة اليمنى، باعتبار أن الأشجار منعكسة في المياه. راه ضفت لي اللون الأسود الأخضر بقوة باش ما يبانش أسود غامق، وبالتالي هاد الألوان غتكون انعكاس ديال ألوان أخرى غنضيفها في الأشجار، الألوان الخضراء والصفراء كيف ما غتشوفوا. وهذا فراش لانعكاس ظل لهاد الأشجار في المياه. شوفوا جرات الفرشاة المروحة الرائعة كيفاش كتعطيني الانعكاس ديال الظل في المياه. بطبيعة الحال راه كنصنع الموتيف ديال الأشجار في المياه بهاد الضربات باش تبان الأشجار كأنها منعكسة في المياه بهاد الطريقة ديال الجر، جرة عمودية، طريقة ديال الجر بخطفات من الفرشاة كيف ما كتشوفوا. نحاول دائما نخطف خطفات باش تعطيني الموتيف
ويبان هاد الشكل ديال الاشجار في المياه. نحاول دائما ندعم اللون باضافة الاسود باش تبان الالوان غامقة في المياه لتحت ويبان الظل. نبدا نوزع الان في بنفسجي وازرق واسود وابيض. شوفوا الضربات الافقية باش ندير انعكاس ديال كاع العناصر اللي في الطبيعة، مثل الجبل اللي في الخلفية كيعطي انعكاس كذلك في المياه لونه بضربات خاطفة هنا وهناك. نحاول نكرر دائما الضربات. حاولوا تشوفوا حركة الفرشاة دائما باش تستافدوا أكثر وتفهموا الطريقة ديال العمل. نحاول دائما نوسع المساحة ديال اللون باش نبين الانعكاس في المياه أكثر وأقوى، ثم ندعم اللون مرة أخرى ديال الظل بالإضافات اللون الأسود والأخضر مرة أخرى. نحاول ندعمه بقوة باش يبان قوي في المياه على الجهة اليمنى وحتى على الجهة اليسرى. ولاحظوا كيفاش كتنوع الألوان، مني كندير ألوان أخرى تتنوع الألوان، وهذا ما أريده في هذه الضربات، لأنني إلا درت لون واحد غتبان اللوحة تبان ناشفة وتبان ميتة. ضفت هنا اللون الأسود مرة أخرى والأخضر، وعلى الجهة اليمنى ضفت اللون الأسود والبنفسجي، ثم الآن اللون الأصفر والأحمر والأبيض. غادي نحاول نعطي انعكاس ديال ألوان السحب وألوان الجبال. لاحظوا هاد الدرجة ديال اللون بنفس الطريقة اللي وزعت فيها اللون الآخر بجرات أفقية خاطفة غتبين لي الرفلي والانعكاس الضوئي في المياه. وشيئا فشيئا دائما نصنع الموتيف ديالي بالتأني وبالسلاسة. ضربات عمودية الآن وأفقية باش نكمل الإضاءة على هذه الجهة، ثم نبدأ بفرشاة المروحة توزيع الإضاءة باللون الأخضر. شوفوا الطريقة ديال الضربات على الجهة اليسرى لكل شجرة بضربات خفيفة وجميلة. لاحظوا، ونمشي على طيلة الخط ديال أشجار الصنوبر اللي في الخلفية باش ندير ضربات عمودية. لاحظوا، ونبين الأشجار ديال الصنوبر والإضاءة ديالها على الجهة اليسرى. لاحظوا ضربات خفيفة، ما كنقويش الألوان وما كنقويش الضربات، ضربة جوج باش نعطي الموتيف. ولاحظوا هاد العملية كتكفي. ثم نعطي إضاءة للأشجار اللي قلت من قبل بأنها غتكون قوية. لاحظوا الإضاءة فيها، وشوفوا الدور اللي غتلعبوا هاد الأشجار في إظهار هاد المنظر وإبراز المعالم ديال هاد التشكيلة ديال الخضرة اللي كاينة تحت الجبل. على الجهة اليسرى دائما كنوزع اللون الأخضر، طبيعة الحال كندير ليه بعض البرتقالي والأصفر باش تبان التنوع اللوني. لاحظوا على الجهة اليمنى، ثم الأصفر أحيانا والأزرق. لتحت غادي ندير فرشاة المروحة باش نوزع هاد المروج تبان يعني شادة في الأشجار. لاحظوا وشوفوا الزاوية اللي كنوزع فيها اللون والضربات بفرشاة المروحة. اختاريتها لأنها دقيقة، لاحظوا دقيقة جدا ولها شكل مسطح. ثم غنخفف اللون بإضافة الأبيض والأصفر باش نعطي إضاءة من كل جهة. لاحظوا دائما على الجهة اليسرى كل مساحة ديال المروج غندير لها إضاءة خفيفة كيف ما شفتوا بخطوط أفقية مائلة. نكون نهيت العملية ديالي، غنعطي إضاءة للأشجار أخرى بنفس اللون يعني بإضافة الأصفر. ولاحظوا كيف ترجمت الأشجار الآن بهذه العملية، وبإمكاني نضيف لون آخر ديال الإضاءة باش ندعم، ولكن هذا يكفي فقط. لاحظوا التركيبة الآن ديال الأشجار، كتبقى لي خلفية الأشجار. الآن غندير نفس الطريقة اللي درت في الأول، نعطي إضاءة على الجهة اليسرى بفرشاة المروحة وبضربات عمودية خفيفة باش نبين هذه السلسلة ديال الأشجار مضيئة ولها
يعني حقها من اللون. غادي نوزع نفس اللون اللي درت في الاول، ولكن غنقوي هذه المره، غندير لون اسود واخضر في التشكيله ديال هاد التله والاشجار ديال الصنوبر، لان اللون ما بانش طبيعه الحال ما بانش قوي، لذلك غنضيف ليه اللون الاسود والاخضر باش نبينه قوي هنا، باش يعطيني يعني الصوره ومقدمه الصوره. هذا ماشي اللون ديال الاشكال اللي في مقدمه الصوره، دائما كتاخذ القوه في اللون، لذلك حاولت نكرر العمليه ديال الطلاء باش يبان اللون ديال الاشجار قوي جدا، وبالتالي تبان الاشجار وتظهر. نحاول دائما نضرب بضربات افقيه ونوزع فيها اللون، والزوايا كلها نملأها باش يبان اللون. ننتظروا حتى ينشف بطبيعه الحال باش نبدا نوزع في اللون الاخضر. لاحظوا، نحاول دائما نكرر عمليه توزيع الاوراق ديال اشجار الصنوبر، ثم نمشي لانعكاس ديال الظل في المياه. اللون الاسود مره اخرى والازرق والاخضر. غنحاول ندير ثاني واحد التوزيعه اخرى واطلال على الوان الظل في المياه باش ندعم الانعكاس ديال الظل في المياه بفرشاة المروحة بطبيعة الحال. لاحظوا هذا اللون ديال الانعكاس من نفس العائلة ديال الجبل الفوق، يعني الأسود والأزرق والبنفسجي مع الأبيض، وغنعطيه إضافة للأخضر باعتبار أن هذه المساحة كلها فيها الخضرة. وغنوزع نفس اللون كذلك في المياه الوسط، لأن عنده تأثير كذلك على المياه. ثم نبدأ الآن في انعكاس الأشجار على المياه. لاحظوا بفرشاة المروحة مرة أخرى وباللون الأخضر اللي دمجت معاه اللون البرتقالي والأزرق على الجهة اليسرى، باش نبدأ ندير تنوع لوني في كل المساحات ديال اللون الأخضر. غنضيف اللون الأخضر مع الأبيض والأصفر ومع الأزرق أحيانا ومع البرتقالي أحيانا. المهم غندير واحد السيمفونيه ديال اللون الاخضر، تركيبه اللون ازرق واخضر هنا باش نعطي لي انعكاس. البرتقالي غنضيفو على الابيض باش يبانوا الالوان اللي في الجبل وحتى الالوان اللي في السماء ديال السحب يبانوا في المياه. لاحظوا دائما نحاول نوزع الالوان اللي غادا تناسب ليا الانعكاس الضوئي. ثم نبدا باللون الاخضر نفس الدرجه اللي موزعه في المنظر على التله اللي على اقصى اليسار. لاحظوا كيفاش غنوزع بفرشاة المروحه بضربات خفيفه. نضيف الازرق ثم الاصفر والبرتقالي ونوزع هذا اللون في الاوراق. اولا نبدا بالحشائش ثم نبدا بالاوراق. على الجهة اليسرى غنمشي بضربات فرشاة المروحة خطوط متوازية متقاربة على الجهة اليسرى دائما. الجهة اليمنى غنخليها بلا ما نمسها لأنها ظل. لاحظوا طريقة التوزيع ديال الأوراق كذلك بالشجرة الأخرى، نفس الدرجة ديال اللون ونفس الفرشاة. الجهة اليسرى لاحظوا الانحناء ديال الفرشاة كيفاش كتصنع ليا هذا الموتيف. المهم بالسكين غندير اللون الابيض باش ندير جذوع رقيقه كيف ما شفتوا، غنديرها في الاشجار كلها. ودائما غندير واحد النسبه فقط، نخلي فراغات ما بين جذوع وجذوع باعتبار ان الاوراق كتكون داخله في الجذوع. ثم نوزع الاضاءه باضافه اللون الاصفر والابيض للاوراق. لاحظوا الان كيفاش غتتضح المعالم ديال الاوراق ديال هاد الاشجار ديال الصنوبر. بفرشاة المروحة دائما نوزع اللون على هاد المساحة ديال التلال، ثم نكمل الاشجار وندير روفلي باللون الازرق والبنفسجي بفرشاة المروحة على الشجرة اللي على اقصى اليسار. بعد تحديدات بالنسبة لهاد المساحة اللي تحت الحشائش وهاد التلال اللي كتشوفوا فيها، ونعطي ظل كذلك بالنسبة
لهذه المساحة ديال الأشجار لتحت باللون الأسود، ونعطيه كذلك عمق، ونوزع بعض الأحجار والأتربة باللون أصفر وبرتقالي باش نحسم هاد الضربات وننهي المنظر ديالي. كتبقى الطريقة الأخيرة أو العملية الأخيرة هو خطوط الانعكاس اللي غتبين لي المنظر الطبيعي بالسكين. هذا كل ما يمكن فعله في هذا المنظر الطبيعي. كنتمنى من الله نكون يعني فتكم في هذا الدرس وخديتوا الجديد المفيد في التقنيات. ما تنساوش دائما أحبابي الاشتراك في القناة للذين لم يشتركوا بعد، وتفعيل زر الجرس والضغط على اللايك، ودائما مشاركة الفيديو بين الأحباب والأصدقاء لتعم الفائدة. مرة أخرى كنشكر كل أحبابي المتواصلين الداعمين للقناة من بعيد أو من قريب، شكرا خاص، وأتمنى لهم التوفيق والسداد. تعليقاتكم أجيب عليها، ملاحظاتكم أخذ بها بعين الاعتبار، ودائما أنا في خدمة أحبابي على قدر استطاعتي. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.